تعال اقول لك ليه الكيبورد ديت هي احسن لوحه مفاتيح موجوده في العالم. اللوجيتك ام اكس كيز ميني هي الكيبورد الرئيسيه اللي انا بعتمد عليها كل يوم في حياتي، اولا بسبب التصميم الشيك جدا بتاعها ومش مبهرج زي كيبوردات الجيمنج، مع الجسم المعمول من المعدن والخامات المحترمه اللي تخليك مهما دوست عليها وحاولت تتنيها ماسكه نفسها قوي. وكل زرار واخد هنا كمان تجويفة لصوابعك مع الزراير بتاعة الميديا اللي موجودة فوق كمان، وفوق ده كله البطارية اللي بتقعد معايا بالاسبوعين والتلاتة وانا منور الاضاءة بتاعتها. لو طفيت الاضاءة القوية دي كمان هتقعد معاك شهور حرفيا، دوت مع السوفت وير المحترم بتاعها وميزة ان انت توصلها باكتر من جهاز في نفس الوقت، ده غير مميزات تانية كتيرة هتلاقيها في المراجعة كاملة في اول تعليق.